اصغر هديه بالعالم، كيكة وبحجم اربعة اصابع، راح اقدمها لصديقي ونشوف شنو رده فعله. استقبلها، الهدية مو بحجمها، بأدائها. العرب يقولون قبل، يقولون ماكو شيء ترضي بيه زعلان بمثل الهديه. فخلونا ندخل للسهل الاخضر حتى نعرف انواع الهدايا والحلويات اللي تشتريها الناس. الحلاوين ايش ياكلون اكثر؟ اكثر شيء الزنود. عندنا الحلويات نباتي ودهن حر، فستق حلب، وعندنا بالجوز. عندك الكنافه باشكالها، بالنوتيلا، بالقيمر. اهم شيء اهل الدايت شنو وما عندهم؟ ننسى بقلاوه بالدايت. السهل الاخضر به الكثير من الحلويات والمعجنات والعصائر والمكسرات والفواكه المجففه، اضافه للايس كريم. طيبة لو مو طيبة؟ طيبة وعلي فاولة واحد عراق. هذا الاسبوع السهل الاخضر عندهم عروض، كل كيلوين حلويات نص كيلو هديه وياهن مجانا، وكل كيلوين ايس كريم نص كيلو مجانا هديه وياهن. اما عروض الكيك فالصغير بدل ال 15 صار ب 12 مع بطل عصير وشمع كيك ودرزن نفاخ، والوسط بدل ال 20 صار ب 17,000، اما الكبير فبدل ال 26 صار ب 22. ولا تنسون خدمة توصيل موجودة ايضا. رايك؟ هنا حلويات ابو سيف number 1. هذا مال هدايا يعني. هاي الهدايا. حلويات ومرطبات السهل الاخضر بالحله الهاشميه، طريق الحلة ديوانيه مقابل مستشفى الهاشميه. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا عيوني.